السلام عليكم خواتاتي وبناتي، نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ضمن سلسلة حلويات تاع عيد الاضحى درت لكم box العيد، 4 انواع حلويات بعجين واحد. خليكم مع الفيديو فرجه ممتعة. هاد الصابلي اللي استعملته صابلي الكيله، هادو les sablés اللي درتهم جايين simples بزاف، ماشي بريستيج. كل وحدة تقدر ديرهم والمقادير موجودة في كل بيت، وخاصة المبتدئات. ما بغيتش نصعب لكم في les gâteaux، درتهم لكم simples. هذه هي الكمية اللي عطاتها لي un plateau لكل نوع. من هذا المنبر نقول لكم كل عام وانتم بخير، تعيدوا وتعاودوا، قلتها لكم مسبقا. بالنسبة للمقادير عندي 500 غرام تاع زبدة طرية. غادي نستعملوا هاد العلبة باش نديروا كاع المقادير. عندي مغرف كبيرة تاع فاني، عندي نصف علبة تاع سكر ناعم، نضيفوا لهم نص علبة تاع زيت، وعندنا 4 حبات بيض. هنايا نديروا البيض هذاك في الاناء، 4 حبات بيض. نخلطو مليح هذيك الزبدة والسكر ناعم والزيت، خلطوهم مليح باليد. حتى يندمجوا كاع المكونات. ومن بعدها نضيفوا البيض حبه حبه، نخلطو مليح. ومن بعدها نزيدو علبة تاع مايزينا نشاء ذره. ونزيدو هنا كيس خميره كيميائية فيه 10 غرام. نخلطو مليح، خلطوه بالاصابع ما نعجنوش. نديرو العلبة الاولى تاع الفرينة ونخلطو. ونزيدو العلبة الثانية تاع الفرينة ونخلطو، نلموه بالاصابع. ونزيدو العلبة الثالثة تاع الفرينة، نبقاو نضيفو غير بشوية. طمو مليح العجينة. قالت لي هنا حوالي 5 مغارف كبار تاع فرينه. دوك نقسم العجينة على 4 اقسام، كل واحد نديرها في اناء باش كل وحده ندير لها لاغوم تاعها. هو غير عجين واحد بصح كي ديروا له كل واحد ديروا له لاغوم تاعه يجي مختلف. ندو العجينة الاولى نديروا لها pâte arôme caramel، ونزيدوها مغرف كبيرة تاع طوفيا كراميل. نخلطو مليح العجينة. هنا العجينة تاعنا راها طرية، نزيدو لها شوية تاع فرينه حتى نتحصلوا على عجينه طرية. ما تكونش قاصحة. ونخلوها de côté. نروحو للعجينه الثانية، نزيدو لها pâte arôme citron باش نتحصلوا على صابلي بذوق ال citron. نزيدو لها تاني شوية فرينه حتى نتحصلوا على عجينه طرية، parce que la pâte راهي خفيفة بزاف. نديروها de côté. ندو العجينة الثالثة ونزيدو لها زوج مغارف كبار تاع كاكاو، طموهم مليح. هنا ما نزيدوش الفرينة parce que الكاكاو يلم العجينة، نخلوها de côté. درك ندو العجينة الرابعة والاخيرة ونزيدو لها عطر اللوز، نخلطو مليح. نزيدوها تاني شوية فرينه باش la pâte تتلم. ندو هذيك la pâte اللي فيها الكاكاو، نديرو كيس بلاستيكي ونورقوها ونقطعوها على شكل قلب ونديروها طيب. ومن بعدها ندو هذيك la pâte اللي فيها عطر ال citron، نقطعوها بهاد القطعة ovale تاني ونديروها طيب. ونجيبو هذيك la pâte اللي درنا لها عطر اللوز، نديروها هنا في كيس بلاستيكي ونقطعوها بالقطعه مثلثة ونديروها طيب تاني. وندو ديك la pâte اللي فيها عطر الكراميل، نقطعوها على شكل مستطيل ونديروها طيب تاني. هادو هما الحلويات الربعه اللي كاع طيبتهم معاكم. هنا عندي pâte à glacer الوجدان، عندي هنا طوفيا كراميل، عندي هنا nappage، عندي crème au beurre كانت باقيت لي. وذوبت هنايا شوكولا تاع الوجدان بحمام مائي، ومن بعد زدت لها حفنة تاع كاوكاو محمص ومرحي. نبدا بهذاك الصابلي اللي طيبته بالكاكاو، هذا على شكل قلب، ندير له la crème au beurre ونغلق كل حبه مع اختها. وندير الصابلي في الثلاجة يبرد شوية le temps اللي غادي نكلاصيه. جبت هذا glaçage تاع كيما قلت لكم شوكولا، ذوبتها بحمام مائي ودرت لها كمية من الكاوكاو محمص ومرحي باش نتحصلوا على glaçage Ferrero Rocher. نجيب هذوك القلوب ونكلاصيهم بهذاك الشوكولا، نخليهم في ال papier cuisson يبردوا. ونجيب هذاك ورد الشوش المجفف وندير فوق كل حبة، ندير بهذه الطريقة. والكاطو تاعنا صاي كملناه. نروحو للنوع الثاني الصابلي تاع الليمون. هنايا لصقته ب la crème au beurre هاك. خليته. ودروك نروحو لل glaçage تاع الليمون. نديرو نص فنجان تاع زيت، نص فنجان تاع حليب، parce que الكمية راه عندنا قليله. نديرو ربع فنجان تاع مازهر، نخلطوهم مليح. ونديرو عصير نص ليمونه، نخلطو مليح. ونديرو السكر الناعم، ونضيفو في السكر الناعم حتى نتحصلوا على الطليه اللي رانا باغينها. ونضيفو هنايا ملعقة كبيرة تاع عطر الليمون، نخلطو. هنا نستعمل اليد تاعي ونخلط مليح. نزيدو هنا شوية عطر الليمون باش نحصلوا على اللون اللي رانا باغينه. هنا نخلطو هذيك الطليه مليح باليد حتى تولي خفيفة. ندو حبه الكاطو ونقلاصوها في هذيك الطليه ونخلوها تنشف. الطليه هذيك اللي بقات لنا نزيدو لها كمية تاع الكاكاو باش تولي بنيه، ونديرو خطوط فوق هذاك ال glaçage. وهنا نجيبو هذاك الكاطو اللي درناه بالطوفيه كراميل تاع كراميل، نجيبو طوفيه كراميل نلصقو كل حبه مع اختها. ونروحو لل glaçage تاع هذا الكاطو. نديرو مغرف كبيرة تاع زيت، مغرف كبيرة تاع حليب، خلطوهم مليح. نزيدو ملعقة كبيرة تاع طوفيه كراميل، ونزيدو مغرف كبيرة تاع عطر كراميل، خلطوهم. ونزيدو السكر الناعم حتى نتحصلوا على الطليه اللي رانا باغينها. نجيبو حبه الكاطو نقلاصوها بهذاك ال glaçage تاع الكراميل، نديروها هنا papier cuisson، نديرو لها من الفوق رقائق اللوز. وهذا هو الكاطو تاع الكراميل بعد اللي كملناه. ونروحو هذاك الكاطو المثلث اللي درناه بعطر اللوز، نديرو هنا زوج مغارف كبار تاع معجون تاع المشماش، نديرو شوية تاع حلوة الترك، نخلطوها مليح باش نقلاصو به، باش نلصقو بها الكاطو. هذه هي الكريمة اللي تحصلنا عليها. نجيبو هذوك المثلثات، نديرو كمية من هذيك الكريمة تاع حلوة الترك ونلصقو حبه الكاطو. ومن بعد نجيبو هذاك ال confiture تاع المشماش نديرو في les côtés هكا غير بيدنا ولا بال pinceau، نرمدو في رقائق اللوز. نجمو تاني ترمدو في الكاوكاو محمص ومرحي. والكاطو تاعنا صاي راه واجد.